انا جيت نشوف شيراك اليوم parce que شيراك يحب بزاف الجزائر، يحب بزاف الجزائر. شيراك يموت على الجزائر، وكان في الثورة تاع الجزائر، كان عسكري تما، كان جهاد، كان lieutenant تاع l'armée française في الجزائر. mais نحب بزاف شيراك، وشيراك يحب بزاف الجزائر، mais شيراك يحب بزاف البلدان تاع العرب، يحب la Palestine، يحب شيراك يحب بزاف البلدان، ويحب l'Afrique، يحب l'Afrique، السنغال، المالي، la Mauritanie، يحب. Il aime ça, c'est pour ça c'est un bon président.